السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله غنوريكم واحد الطريقة كيفاش تقدروا تستغلوا بها السطح ديال الدار ديالكم بلا ما يدوي معكم حتى شي واحد. كنصاوبوا البانوات ديالنا ديال la Récobond على العبار اللي بغينا والشكل اللي بغينا، من بعد كندوروهم على السطح كاملو، من بعد كنسقفوه ب la plaquette، ومول الدار ديك الساعة كيبني بال brique تاع حد la plaquette وكيدير له القبص ديالها من تحت، وها انت ولات عندك بيت او كوزينه او صالون فوق السطح ديالك. تبعوا معنا على فيديو من الاول حتى الاخر، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا like، ديروا subscribe، شي تعليق زوين اللي يحفزنا باش نقدموا لكم دائما الجديد ان شاء الله. ابراهيم زكريا الحبيب، خير. كي داير؟ بخير؟ الحمد لله. كله مزيان؟ الحمد لله. الله يحفظك اخويا. يا صباح الخير. قرب. صافي علي ومازال دابا وزنا فيه البراد ديالنا كاملين، سديناهم مع الحيط، حفرنا الفندق، تابعينا على الحديد، سديناهم مع الحديد، قلنا لهم شي قطيبات ديال الحديد باش يلصقوا في السيما. هنا صافي، هنا خلاص كملناه من فوق السور حتى لحد هاد البرا تيدار ليا ال brique ولا الياجور داك الخفيف. الدار ضالا كيتنعم سيدي، وفوق منها الفورما والزليج باش يبان داكشي سطح، يبان بحال السطح ويتخلط مع هذا باش يكون سطح واحد. تما يكون فيه واحد الشرجم، يكون فيه واحد الشرجم يدير ليه الشرجم ديال الالومنيوم، هنا الشرجم ديال الالومنيوم، داكشي ان شاء الله يجي هو هذاك. انتم الاخوان من بعد ما ركبنا ال plaquette ديالنا صافي، حنا سالينا الخدمة ديالنا تقريبا، ما بقى لينا والو. مول الدار باقي غايبني بال brique حتى لحد ال plaquette، ويدير له القبص ديالها باش ما يبقاش يبانو دوك البارات دايزين هكا. كيدير هو الديكور اللي بغا على الشكل اللي بغا. هنا عنده سرجم، درناه بهاد ال design، جا الديكور ديالو زوين لا من برا ولا من الداخل. من بعد هو غيدير ليه السرجم ديال الالومنيوم كيتحل ويتسد. هنا تاني عنده سرجم، هو صراحة غيديرها كوزينة، من هنا كيستغل السطح ديالو. هنا من برا درنا ليها دوك الكورنيزات بال gris، درنا ليها ديك القنت حتى هو بال gris، جا الديكور ديالها زوين صراحة، غادي يعطي واحد المنظر زوين للدار. هذا ما كان الاخوان في هذا الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا like، ديروا subscribe، شي تعليق زوين اللي حفزنا باش نقدم لكم دائما الجديد ان شاء الله. الله peace، تهلاو.